تحديث الاي او اس 18 الحقيقه جامد جدا. في حاجات لازم تعرفها. اول حاجه تنزل دي كده، هتلاقي طبعا الموضوع هنا اختلف، لكن مش بس كده. انت عندك شايف زرار الباور اللي فوق على اليمين ده؟ لو دوست عليه كده دوسه مطوله، هيحصل ايه بقى؟ تعال نشوف. كده هيقفل لك، هيقول لك ان انا عاوز اقفل الجهاز. طبعا احنا بنقول مش عاوزين نقفل الجهاز. دي اول حاجه انت لازم تاخد بالك منها. تاني حاجه، بتلاقي الواجهه هنا اختلفت. بس الجميل بقى اللي حصل، ان انت لما بتدوس كده بتلاقي ان في هنا تقدر تغير الايقونات ومكانها. بمعنى ايه بقى؟ لو دوست كده هيعملها لك زي الاندرويد. تقدر ان انت بقى تغير مكان الايقونات زي ما انت عاوز. يعني مثلا علامة الداتا او السيلولار داتا او ال 4 جي اللي هي اللي انا بشاور عليها دي مش موجودة هنا. هي اصلا كانت تحت، انا طلعتها فوق. عاوز طبعا تدوس في الكنترول، السنتر كنترول بتاعك، بتدخل وتضيف اللي انت عاوزه. دي اول حاجة او تاني حاجة انت لازم تعرفها في الاي او اس 18. بعد كده هتلاقي الجاليري الحقيقة حصل فيه طفرة كبيرة جدا. انت لو دوست هنا في الفوتو هتنزل تحت كده، هتلاقي كل الحاجة بتاعتك هنا متقسمة، بس الصور بتاعتك الأساسية هتلاقيها من فوق. خش دور هتلاقي حاجات جمدان. طيب، الحاجة اللي بعد كده، انت طبعا لو دخلت على السيتنج يا فندم، اول حاجة هتلاقيها ان موقع البطارية اختلف. طبعا انت تدخل بتشوف نسبة البطارية قد ايه، موقعها في السيتنج اختلف. ده حاجة برضو انت لازم تعرفها. من الحاجات المهمة برضو اللي انت لازم تعرفها في الاي او اس 18، ان اي ابليكيشن انت محتاج ان انت تقفله، ينفع تقفله بالفيس اي دي. تدوس عليه كده دوسة مطولة، في هنا حاجة ظهرت اسمها require face ID. لو دوست عليها على طول بياخد الفيس اي دي بتاعك، ومحدش يقدر يفتح الابليكيشن ده غير بالفيس اي دي بتاعك. اي ابليكيشن دلوقتي ينفع ان انت تقفله بالفيس اي دي. اقوى كمان من فكرة ان انت تقفل ابليكيشن في الاندرويد. حاجة رايقة. دي حاجات بسيطة جدا لازم تكون عارفها في الاي او اس 18. وفي طبعا المزيد، استنوا الفيديوهات اللي جاية.